واحد المراهقين شحال هادي كانوا كيمشيو للسيبير باش يتكونيكطاو، بدا كانوا كيوقعوا معاهم شي حوايج ماشي هما هادوك، وقالوها مول السيبير، ومول السيبير دار الكاميرا باش يتاكد، وفي الصباح ملي جاي يشوف الكاميرا هاشني شاف. كما كتشوفوا الكرسي كيتحرك بدون انسان، ومول السيبير ملي شاف الفيديو تخلع ديال بصح وشد السيبير ديالو وطلق المحل للبيع، بدل المحل ما بغاش يتباع له نهائيا. ونزيد نخلعكم ديال بصح، هذوك الدراري اللي كانوا في السيبير واللي صرحوا له بهذاك الشيء اختفوا نهائيا على الوجود. هذا الشيء اللي خلى العائلة ديالهم تجي لعنده وتشكالو وتقول له فين ولادنا راه ما كنلقاوهمش. بعد حاليا ما قدروش يلقاوهم نهائيا وما قدروش يسمعوا عليهم حتى اخبار. ولا كانوا كيعجبوك بحال هاد الفيديوهات ما عليك غير تفاعل، ولا كنتي كتحدى الاشباح ما عليك غير تتابعني، ونتشافوا في فيديو واحد اخر وتهلاو.